من بيت لاهية؟ اقسم بالله. ليش؟ انت تايه لقيت مش عارف حالك. طب ايش جابك على هذه المنطقة؟ جيت اجيب هذا طحين رمول مظلات، اجيب اشي ناكله. طيب وما لقيت ايش؟ مش تايه انا، مش عارف وين. بس اللي بقول له انا في منطقة التوام، مش عارف الطريق والله. مش عارف الطريق بالمرة ورجعت بدون شيء ولا حاجة؟ ولا شيء. ولا جبت حاجة؟ ولا شيء. طب ليش؟ فيش ناس كتير. طيب وانت عندكم طحين ولا ما عندكوش طحين؟ ولا في عنا شيء. ولا اشي؟ ولا اشي. وعشان هيك جاي من بيت لاهية جاي جرايها؟ والله اقسم برب الكعبة. فوق ال 12 كيلو هدول. والله. جايين مشي وحافي؟ مانيش صندل. ليش ملكاش صندال؟ ما بدي اسوي، جيت مش عارف من وين جيت. ايش اسمك؟ من هون عدي يعقوب غابر نسمة. تعال يا يعقوب انا بدلك على الطريق.